سورة التكاثر مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر. ألهاكم التكاثر. ألهاكم التكاثر. ألهاكم التكاثر. حتى زرتم حتى زرتم حتى زرتم حتى زرتم المقابر. مقابر. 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 حتى زرتم المقابر. حتى زرتم المقابر. كلا سوف. كلا سوف. كلا سوف كلا سوف تعلمون. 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 كلا سوف تعلمون. كلا سوف تعلمون. ثم كلا. ثم كلا. ثم كلا ثم كلا سوف. سوف. سوف سوف تعلمون. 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 ثم كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو. كلا لو تعلمون. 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 كلا لو تعلمون كلا لو تعلمون علم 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 اليقين. يقين. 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 علم اليقين. علم اليقين. كلا لو تعلمون علم اليقين كلا لو تعلمون علم اليقين لترون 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 الجحيم. جحيم. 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 لترون الجحيم لترون الجحيم. ثم لترونها. ثم لترونها. ثم لترونها ثم لترونها عين عين اليقين. يقين. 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 ثم لترونها عين اليقين ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن. ثم لتسألن. ثم لتسألن ثم لتسألن يومئذ. يومئذ. يومئذ يومئذ عن النعيم. عن النعيم. عن النعيم. عن النعيم. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم.